السلام عليكم ورحمة الله. الناس اللي كتقلب على شقة جديدة في المحاميد 7، جبنا لكم واحد الشقة بمساحة كبيرة ديال 90 متر مربع، وفيها 3 ديال البيوت، صالون، مطبخ مجهز، حمام وبالكون، في المحاميد 7 مراكش. المساحة هي 90 متر مربع. هذا هو المطبخ، شو تبارك الله مضوي وكبير. هنا الحمام بالدوش ديالو، وهادو الغرف. كي قلنا هاد الشقة راه كبيرة، مساحة كبيرة، 90 متر مربع، والثمن جد مناسب، 77 مليون، وهي اللي بقات في ال deuxième étage. فاللي مهتم يتواصل معنا على رقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف او ال commentaire، والله يسر الجميع. وكاين كذلك حتى البالكون هو هذا، وما كاينش ال vis-à-vis، هذه ملاحظة مهمة، ما كاينش ال vis-à-vis. اذا نعاود نذكر، الشقة في ال deuxième étage في المحاميد 7، جديدة، المساحة 90 متر مربع، والثمن 77 مليون. الله يسر الجميع.